تحديث سنتات، نزل تحديث سنتات ورجعت الرومات تشتغل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نزل تحديث سنتات، اللي يحب يبادل مجوهراته بنقاط يجي الرومي. راح يكون معرف الروم مالتي اسفل الفيديو. اللي ما يعرف شنو تطبيق سنتات، تطبيق سنتات تطبيق هو عبارة عن ربح، تربح من خلاله رصيد وكذلك الزين كاش، وتقدر تسحبهم عن طريق الماستر كارد والزين كاش. هنا بعد التحديث راح يطلب من عندكم تسجيل الدخول، سجل الدخول وارجع لكم. راح يفتح عندكم الحساب طبيعي وتفعلوه. راح تقدرون تسجلون بالنسبة للجدة، طبعا تقدرون هسه تسجلون دخول عن طريق رمز الإحالة اللي راح أتركه لكم. كذلك تقدرون تدخلون هذا الروم مالتنا، راح يكون بيه مسابقات وهدايا، واللي يدخل يقول أني اجيت من اليوتيوب. هذا هو روم مونستر، اللي يحب يدخل احنا راح نكون موجودين على مدار 24 ساعة. واللي هنا وصلت وياكم لنهاية الفيديو. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وكذلك لا تنسون زيارة المتجر مالتي على الانستغرام. دمتم بخير.